مع تطور الحضارة صار من المهم توثيق الأحداث وحفظ السجلات اللي تحكي ما جرى وتدون ما حدث في وقت معين. فتم اختراع التقويم أو الكالندر اللي يبدأ من سنة الأساس، أي النقطة لبداية تاريخ معين. فمثلا الرومان اختاروا العام 753 قبل الميلاد وهي سنة بناء مدينتهم روما ليبدأوا بها تقويمهم، وضم ذلك التقويم 10 أشهر فقط لتبدأ بشهر مارس قبل أن يأتي يوليوس قيصر، هذا الرجل اللي يحمل شهر يوليو اسمه، وأصبحت السنة 12 شهر.